السلام عليكم، صباحكم مبروك، صبحتوا لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الحاجة اللي زوينة بزاف. غادي نديرو بودر ديال الثومه. بودر الثومه كيجي غزال بزاف بزاف وعاد وساهل وماهل. كنتمنى انكم تتبعوا معايا الطريقة، والله الا لا غزال وشي حاجة اللي زوينة بزاف. بسم الله. غادي نجيبو الثومه، غنجيبو الرويسه ديال الثومه الحمراء، هي ماشي حمراء بزاف mais المهم حسن من ديك الاخرى ديال الثومه. المهم غادي نجيبو هاد التويمه كاملة، غادي نقشروها كيف كتشوفوا. من بعد ما غادي نقشروها ان شاء الله غادي نقطعوها طريفات. انا كيف كتشوفوا سبق لي قطعتها، سبق لي نقيتها، ها هي قلي نقيتها زعما تنقات ولات غزاله بزاف. غادي نجيبها غادي نقطعها شرائح رقيقه، ما غنديروهاش غليظة، غنديروها شرائح رقيقه باش تجينا مزيان نكونوا كنيبسوها. كيف كتشوفوا ملي نكونوا كنيبسوها غادي تعطينا واحد غتنشف لينا دغيا. كيف كتشوفوا غادي تنشف لينا دغيا، مع نبغيو نشفوها على ود البودر ديالنا. غادي نبقى انا معكم بحال هكايا. هذه ماشي كنحكها، جيت لديك الحكاكه ديك البلاصة اللي غليظة ديالها باش ديرها لي شرائح، ولكن شوية صعيبة، شوية صعيبة ضراتني، جرحت صبعي، mais الحمد لله. كيف كتشوفوا كلها غادي ندوزوها هكايا، كلها ما غاديش نخليو، ما نخليوهاش غليظة، ندوزوها كلها بحال هكا. وهانتوما كتشوفوا حتى الموس ضرني شوية لان ما جانيش مع يدي. هذا مزيان voilà. غادي نمشيو مع الثومه بحال هكايا كلها. المنافع ديالها زويونه الصراحة الله، كتجينا بودر. بعد شي مرة ما كتكونش عندنا ولا ما كنعكزو اننا نخرجوا نجيبو الثومه ولا شي حاجة، كنديرو ديك البودر ديال الثومه مع الحوت، مع الصوبه، مع ماشي مع الصوبه المهم مع الحوت، مع الروز، مع اي حاجة نقدروا نديروها. الحاجة اللي تنديرو فيها الثومه كلها كنقدروا نديروها فيها. كتجي زويونه، كتجي لذيذة، ما نكذبوش عليك زعما الصراحة الله كتجي غزاله. كيف كتشوفوا كلها غادي نمشي معاها بهاد الطريقة هذه. نتوما الا صعبت عليكم انكم تنقيو هاد الكمية بحال هكايا، غادي تجيبوا شوية ديال الماء دافي، غتسخنوا الماء مزيان وغادي تجيبوا غادي ديروا ديك الثومه كلها في واحد البانيو وغتخويو على ديك الثومه. غادي تجيكم ساهله للتنقيه دغيا، كتحيد القشرة ديالها، غتجي ساهله معنا. دابا يا لاله راني كملت الثومه ديالي كلها كيف كتشوفوا، كملناها كلها. غادي نشدوها، غادي نشدو واحد الزيف ديالنا، واحد الفولار مزيان ديال الكوزينة، وغادي نشفوها مزيان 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 باش ما تبقالناش ديك الماء اللي كيكون فيها، باش منين نكونوا كنحرقوها دغيا غادي طيبنا، ما غتبقاش، ما غيكونش فيها الماء. الا بقى فيها الماء غادي تجينا شوية صعيبة انها تحمر لنا دغيا. كيف كتشوفوا انا نشفتها مزيان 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 مزيان، وخليت عليها شوية الزيف، خليت عليها الزيف ديالنا شوية. من بعد ان شاء الله غادي نديروها في طبيصل، نحيدها من ديك الزيف وغنديرها في طبسيل. بعد ما نشفات مزيان غنجيبو المقله، ونجيب واحد المقله ديالنا، غادي نديرو فيها واحد الكمية ديال السميده. هذا هو السر في سميتو، فعوض ما نديرو هاد الشمشه على برا غنديرو واحد الكمية السميده. غنجيبو ديك الثومه. نجيبو ديك الثومه ديالنا، غادي نشعلو البوطه على مهيله، نشعلو البوطه واحد الراس مهيل شوية، ما غاديش نديرو البوطه مجهده. وغادي نبداو نحركو فيها محد حتى ديك السميتو ديالنا كطيب وديك الثومه كطيب لنا. على ها نتوما كتشوفوا الثومه ديالنا كيفاش رجعات من بعد ما صفيناها من ديك السميده، حيدنا السميده صفيناها. دابا جبنا الثومه ديالنا وغادي نطحنوها. سمحوا لي بزاف شوية من بعد غادي نصايبو ديك الثومه ديالنا كلها، غادي نطحنوها كبودر. وما تنساوش حتى ديك السميده وديك السميده اللي صايبنا فيها هاد الثومه، يمكن لكم ديروها عصيده الا هذا يمكن ندير فيها شوية د الملح او البزار بحال اللي قلنا في الفيديو الاول. ودابا هذه ديالنا هي واجدة، طحناها كيفاش كتشوفوا البودر ديالنا كيفاش دايرة وزويونه بزاف، ونخليوها ما كتضيعش، تبقى حتى العام ما كتضيعش. كنتمنى اللي بقى لهاد الاخر الفيديو يقول لي في التعليقات كيفاش جاتو الفكرة، زوينة لا. كنتمنى تعليقاتكم الزويونه، وكنتمنى لكم الخير، وكنتمنى لكم انكم تبارطاجيو الفيديو وديروا les j'aime و commentaire زويون بحالكم باش نبقى كل مرة نحط لكم فيديوهات جداد في هاد السلسلة ديال les poudres. كنتمنى ان شاء الله. كيف كتشوفوا الثومه ديالنا هي بدات كتعطينا واحد اللوين مع هاد السميده كيف كتشوفوا، يعني بدات كطيب، بدات كتنشف لينا، ما نقولوش كطيب mais كتنشف. كيف كتشوفوا ديك السميده كتنشفها لينا مزيان. كيف كتشوفوا البودر ديالنا ها هي واجدة. تشوفوا نشفات لينا هذه ديالنا، ولات مقرمشه، حيت انا كان عندي الصداع داكشي علاش ما حتى الاخر عاد سجلت، mais كتكون مقرمشه غزاله غزاله. كنشدوها كنطحنوها، وعلى بركة الله غادي نطحنوها مزيان ونرجعوا لكم وغنوريكم الشكل النهائي ديالها. والله صدقوني كتجي زوينة بزاف بزاف وعاد. كنتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي الهدي ديالكم، التعليقات ديالكم، واش زوينة، واش صدقات لكم، واش لا، واش هادي. دابا البودر ديالنا حنا وجدناها، البودر ديال الثوم ها هي، واحد الريحة فيها غزاله، راكم عارفين كطيح tension ولكن زوينة بزاف بزاف. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة ديال اليوم. كنتمنى لكم الخير وكنتمنى لكم التيسير، وان شاء الله كنتمنىكم تدعموني اكثر. كنتمنى تدعموني اكثر والله، لان كنتعذب بزاف في الفيديو باش كنخرجوا. دعموني وفي ال commentaire الزويون ديالكم، راه بلا بكم ما غنكونش انا اصلا، ما كايناش بلا بكم.